وهاني جيت هاني جيت، ولا تقولوا ما جيت وجيت وجبت كيف ما العادة. خوتي خواتاتي، تحياتي لكم، تحياتي للمتتبعين الزوينين فيما كانوا داخل المغرب وخارج المغرب، تحياتي لخوتنا الجزائريين التوانسة والمصريين حتى هما تحياتي لكم، وتحياتي لاي واحد كيتبعنا من اي مكان في العالم. كيف ما العادة خوتي، شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر، عطونا اللايكات ديالكم وبارطاجيو لينا الفيديو الا عجبكم، اكيد مع الخوت والخواتات والاصدقاء والاحباب. ودائما كنقول لكم البحار الحباب. خوتي خواتاتي، نرحب بالناس الجداد والناس القدام حتى هما تحياتي لكم، شكرا لكم من القلب الى القلب. وغنقول الناس اللي كتشوف القناة ديالنا لاول مرة، ديروا abonner وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد، باش احنا بدورنا نعطيكم الحقيقة في الدقيقة. اللي في الشيت الروايد مطلوبه حيه او ميته، نقول لكم لا والو، خاصنا تحضروا ليا شكون هي هذه اللي في الشيت الروايد، راها عارفه راسها. تا انت راكي كتفرجي فيا اللي في الشيتي الروايد ديال حميمو، محشوماش عليك، محشوماش عليك. هادو فعايل نسا، هادو فعايل. وداك الساعة في الشي في الشيهم بربعه، في الشيتي في الشيتي في الشيهم بربعه. طلع لكم فيديو دابا، خليتي يطلع علينا فيديو، خليتيها اللي فشيتي لينا الروايد ديال حميمو، اللي فشيتي لينا الروايد ديال حميمو، خليتي طلع علينا فيديو وطلع علينا بطلته البهية، وجلس كيتفلسف علينا. نعم السي، انت خصك تولي استاذ الفلسفة نتايا. ايوا المهم ما عرفتش هاد الناس. دابا المشكل هو المنطقة مزيانه، وكاين فيها اللي مزيان وكاين اللي فيها خايب. دابا هو شكر فيها تاعيا وكان خارج وباقي كيشكر فيها، ما علينا. دابا غا سمعوني مزيان، راه خصكم، راه كاينين حقائق خفيه في هذا الموضوع. راه نقول لكم راه حاله القضية خطيرة، انها تفش ليها روايد راه باغا تسبب ليهم يعني في كارثة. دابا راه مشكلة، عرفتي انسان يفش لك الروايد وانت عارفو شكون وما déclarer بيه ما والو، راه انت عندك الدراري الصغار وعندك جوج د النفوس في بعضهم، وتا راه لا هادشي راه ما خصكش تسكت عليه، لا ومالك سكتي عليه مثلا. دابا ما علينا، لا هادشي راه خصنا نهضروا فيه ونتكلموا فيه مزيان ونحققوا فيه مزيان ونشوفوا ملامسات الامور اللي هذيك يا هذيك، ما علينا. المهم على شي كنقولوا حنا اللي في الشط الروايد مطلوبه عندي في هذا الفيديو، خصك تباني ليا ولو عملي ليا واحد. المهم قال لكم اسيدي، نعم اسيدي، هضر على في الاول في التليفون، وانا جايكم التليفون تعرفوا علاش على ما غنهضروا حنايا، هو كلشي على التليفون. دابا غنسمعوني. المهم السيدة قال لك هو ملي مشى تمايا كاينين الناس المزيانين وكاينين الناس الخايبين. دابا انت بينتي ان المنطقة زوينة خصكم تمشيو ليها، وفي نفس الوقت ضربتي ليها المصداقية ديال هذيك المنطقة، ان حتى الناس اللي كيعسوا تمايا راه ما حادينش شغلهم، ما حادينش شغلهم وما حادينش الطوموبيلات، يعني ما كاينش الامان تمايا. دابا المنطقة في عوض تعمل لها السياحة مشيتي ضربتي ليها انت السياحة ديالها تمايا، ان الناس اللي تمايا باقي عاد تبتين تما هاوجي، شي اللي باقي عاد تبتين تما هاوجي. علاش؟ حتى العساسه ديال الطوموبيلات تما نقول لك ما نشدش طوموبيلتك، ما نشدش طوموبيلتك من الاخر، انا نهضر معاكم ما علينا، لانك ضربتي ليهم في المصداقية ديالهم، وراه عرفتي راه بحال اللي ما علينا. شوف دابا التبوهيل كيفاش عامل باش يطلع علينا فيديو، سمعوا مزيان. المهم قال لكم السيدة كانت تمايا، هو ما كيعرفاش، ولكن كانت كترمي اليوم النهار وشكيت فيها. سمعوا هذه هي اللي سالات معايا، انا سالات معايا وكملت عليا، هي انه قال لك انا شكيت فيها، هي اللي بيست لينا الروايد، هي اللي فشت لينا الروايد. شوفوا الناس، شوفوا الحق. دابا شنو ربحتي؟ شنو دابا ربحتي نتيا دابا؟ يلاه قولي لينا دابا ربحت حاجة وحده، غنقول لك شنو هي. اولا انت اللي ربحتي يا ودي يا حميم، انت طورتي وليني حرايميه وليني فعايليه، مطلع فيديو. المهم بعدا مبروك المشاهدة اللي رجعت للاصل ديالها الطبيعي. بعدا هادي وحده، خصكم تعرفوا هاد المسالة هادي باش كاع الناس. تفهم ان المشاهدات رجعت لطبيعتها او لا، وباقا غادي تهود. علاش؟ لان الناس طلعت اليوم في راسهم. دابا الكذبة ديال اليوم خارج بها، عفوا ديال البارح خارج بها الرواية تفشولك. انت غتفلت فيديو فيه، ومع العلم ان ما كاينش فين تصور، حنا شفنا حتى الاخر. دابا شوفوا باش تعرفوا انها كذبه باينة، ان السيد شاد الطريق من مورا داكشي ملي سال البحر، شاد الطريق وبين السيدة كتنشر الفوطات في السطح. امتى تبياسوا هاد الروايد، وامتى صوبهم، وامتى جوج روايد هادو، وما في دولا لا غريس لا والو، من كان صايق يعني ما هو ما صوبهمش، وال secours في لقاهم. خصكم تفهموني، ال secours كيكون واحد ديال مصطفى، وحده اللي كتكون secours، وفين صوب الثانية. وسبحان الله العظيم الجهة اللي ما بغاش يقول لكم الجهة الاخرى، حيت هو لا قال الجهة الاخرى غنقولوا له بقي لي في الشتاء. شوفوا دابا كيفاش طلع عليكم فيديو. واش نتوما ملي كنقول لكم بانو كليخه راه خصكم تفهموا. ملي كنقول لكم بانو كليخه، واش السيد قال لكم تبياساو ليه الروايد وغيفلت فيديو؟ نتوما شفتوا السيد مع غا كيلقط في الفيديوهات ولا كيصور غا في الطوموبيل، وغادي يفلت فيديو بحال هذا وغيهضروا، لان حنا كنعرفوا حميمو ما كاينش البق ما يزهق شي فيديو بحال هذا ما يفلتوش. الروايد تبياساو لينا، مشينا وتبياساو لينا هذا، ومشينا قلبت على اللي يجيب ليا. هذا فيديو من غير انه خصو يديكلاري، لان هذه القضية راه فيها خطر على الحياة ديالكم مثلا، وانت شكيتي القضية، شكيتي هنا في بقات ما علينا. يعني كان على الاقل الا ما كنتيش تا غا شكيتي مول ال parquet اللي كيعس راه غادي يعرف شكون مثلا، ولكن انت بغيتيش زعما لا هو مبغاش يدخل الناس، هو غا حيت غشك وطلع عليكم فيديو، على قدو. علاش نقول لكم علاش؟ بغيتو تعرفوا علاش؟ حيت التليفون اللي مشى يصاوبو سبحان الله العظيم، شوف التليفون جا غا بالسعايه، ودابا واش باغي تليفون اخر ولا شنو؟ واش باغي تليفون اخر ولا ما خرجت عليه؟ غير بقى بحال اللي خرجت على الاخر. هي نضل النهار كامل وهي مقابله الشتا، وتحت الشتا كتجري تجري جري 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 من هنا، من الشتا هادي الشتا هادي. ودابا دخلت بيه بحال قال لك لا حقا ملي مشينا لبلاصه فلان فلانيه، لا هي بينتنا هي مش مين سقاي فيها، قال لكم لا حقا زعما انا كنت معاها. ما علينا، باش يطلع عليكم فيديو باش يخلص، باش شوفوا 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 راه اشاح ميمو كنقراوها وهي طايره في السما. اش كنقول لك الطريق اللي كتمشي منها راه حنا اللي مزفتينها ودي حميمو، باش يطلع عليكم فيديو باش يصلح التليفون ديالو بديك الفيديو اللي غيطلع عليكم ويعمل لكم دراما، في نفس الوقت يعمل فيديو ويبين على انه مهم والناس حاسدينو. كاع اليوتيوبرزات كيدوزو في التليفونات، في الفيديو، في اليوتيوب، وكاع عندهم يعني الناس اللي كيبغيوهم واللي ما كيبغيوهمش، ولكن ما كتوصلش لهاد الجرأة كاملة ان الناس غير مجرد انها متتبعه حقا كتلوح لك الهضرة وشكيتي فيها وتطلع علينا فيديو، وانت السيد شديتي الطريق انت باش تصايب غير الروايد راه ما تتروح عليك الشمس، باش تصاوب غير الروايد راه انت ساليتو هاد العمال مثلا تتروح عليك الشمس، عادي تصاوبوا جوج روايد هادو، وال secours كيكون عندك وحده، الا كنتي صاوبتي وحده يعني secours وحده وما تقدرش تغامر بالثانية تمشي بها هكاك تلعب بك في الطريق، وكنتي مورك وكتجري وكتقول لك انت غير بشوية حميمو غير بشوية تسخف ليها الدري عاوتاني. ولكن اش نقول لكم زعما، وبين لكم في الاخر على ان السيدة كتنشر فوطي، يعني ما كاين حتى شي حاجة. كو كان قسما بالله وعمرني ما كنحلف على كذوب، والله كان فعلا تبياساو ليه الروايد كان غيطلع عليكم فيديو مدخه معاه، لانه هو عزيز عليه بحال هاد الفيديوهات، عزيز عليه هاد الفيديوهات بحال هادو وتبارطاجيهم معاكم خوتي خواتاتي. ما زال للحديث بقية، نكتفي بهذا القدر. خليكم الى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله، في امان الله، مع السلامه.